هذا أرخص هاتف فلاج شيب من شاومي، يدعم 120 فريم على لعبة ببجي، وبشاحن صاروخي 120 واط، وبطارية 5000 ملي أمبير. خلوني أعرفكم على مواصفات هاتف بوكو F6 برو. من ناحية مصنعية الهاتف، الجهاز يأتي بواجهة أمامية وخلفية من زجاج الحماية كورنينج غوريلا جلاس 5، مع فريم من الألمنيوم ووزن 209 جرام. بوكو F6 برو يتميز بشاشة فلو أموليد بحجم 6.67 إنش، وهي بدقة WQHD+، وبكثافة بكسلات 526 بكسل لكل إنش، ومعدل سطوع يصل إلى 4000 نت، ومعدل تحديث تكيفي 120 هرتز. الشاشة تدعم 68 مليار لون، وخاصية HDR10+، ودولبي فيجن للمحتوى المدعوم، إضافة إلى دعمها لمستشعر بصمات الأصابع مدمج أسفلها. وبالنسبة للصوتيات، الجهاز يأتي بسماعتين دول سبيكر ستيريو تدعم تقنية صوت عالي الدقة هايرز أوديو ودولبي آتموس. هاتف بوكو يتميز بمقاومته للماء والغبار بمعيار حماية IP54، وهي مقبولة نوعا ما. أما النظام، فالهاتف يعمل بنظام الأندرويد 14 مع واجهة مستخدم هايبر أو أس. وفيما يتعلق بالأداء والعتاد، الهاتف يعمل بمعالج من كوالكوم، وهو سناب دراجون 8 جين 2 ب8 أنوية، وبدقة تصنيع 4 نانومتر، وبسرعة تردد 3.2 جيجا هرتز، ومع معالج رسوميات أدرينو 740. ومن حيث الذاكرة ومساحة التخزين، الجهاز يتوفر بنسختين من الذاكرة العشوائية، 12 جيجا بايت رام أو 16 جيجا بايت من نوع LPDDR5X، ومع 3 خيارات من مساحة التخزين بسعة 256 جيجا بايت أو 512 جيجا بايت أو 1 تيرا بايت من نوع UFS 4.0. وننتقل للكاميرات. الهاتف مزود بوحدة كاميرات خلفية ثلاثية العدسات داخل إطار مستطيل، والعدسة الأساسية تأتي بدقة 50 ميجا بكسل بفتحة عدسة f1.6، تدعم تركيز التلقائي بكسل دول أوتو فوكس وتثبيت بصري OIS. والعدسة الثانية ألترا وايد بدقة 8 ميجا بكسل بفتحة عدسة f2.2 وبزاوية عرض في الفيو 119 درجة. والعدسة الثالثة ماكرو بدقة 2 ميجا بكسل بفتحة عدسة f2.4، ويأتي بجوار العدسات فلاش LED. الكاميرات تدعم العديد من مزايا التصوير، أهمها تصوير صور بنمط البورتريه وال HDR والبانوراما، والتصوير بالوضع الليلي والاحترافي والموشن كابشن والدوكيومنت مود، وتصوير مقاطع فيديو بجودة تصل إلى 8K 24 إطار بالثانية و 4K 60 إطار بالثانية، وتصوير مقاطع فيديو بالحركة البطيئة سلو موشن 960 إطار بالثانية بدقة فول HD و 1920 إطار بالثانية بدقة HD. والكاميرا الأمامية تأتي بدقة 16 ميجا بكسل، وهي تدعم تثبيت إلكتروني EIS وتصوير صور بنمط البورتريه وال HDR والوضع الليلي، وتصوير مقاطع فيديو بدقة فول HD 60 إطار بالثانية. ومن ناحية مزايا الاتصال والشبكات، بوكو F6 برو يدعم شبكات الجيل الخامس 5G وواي فاي 7 وبلوتوث إصدار 5.3 وتقنية NFC وGPS، إضافة إلى دعمه لمنفذ IR بلاستر للتحكم بالأجهزة المنزلية عن بعد مثل التلفاز. أما عن سعة البطارية الهاتف، فهي بسعة 5000 ملي أمبير مع قدرة شحن 120 واط سلكيا للبطارية، تشحن من 0 إلى 100 خلال مدة قصيرة 19 دقيقة. الألوان والسعر، الهاتف يتوفر بخيارين من الألوان، هما اللون الأسود واللون الأبيض، وبسعر يبدأ من $499 أمريكي تقريبا لأقل نسخة من الهاتف. وفي النهاية، لايك وشير لدعمنا وفعلوا جرس التنبيهات ليصلك كل جديد على القناة.